طلع انا شكون؟ احمد مديسون. لا. اشرف صالون. اشرف صالون واحد اخر ده. لا. ياسين مايسترو. لا، انا حب كمان. ما قولي من الاول ياسين بليونير. شكون؟ عنتورتي. عنتورتي. لحظة لحظة لحظة، شكون هذوما اللي سميتهم لي؟ خواتي. طيحت لي قلبي، تفجعت. شنو تقصد chéri تشك فيا؟ ما عادش نحكي معاك. jamais de la vie نشك فيك، انا ما شكيتش فيك وقت اللي شديتك مع واحد في كرهبة، باش نشك فيك توا؟ رضيني. سامحني. عنتورتي. اليوم le 16 مارس، ما يذكرك بشيء نهار هذا؟ كيفاش روحي ننسى le 16 مارس؟ 16 مارس نهار عظيم امان، عمري ما ننساه، اليوم الوطني للباس التقليدي. ما عادش تحكي معايا. نفدلك عليك يا بنتي، يجي كيفاش ننسى 16 مارس اول نهار تقابلنا، احنا تويكا عندنا عام اللي تعرفنا على بعضنا، تذكر؟ وقتها قاعدة انا في bronzage في تايتي، سمعت واحد يحكي بالتونسي، قلت tiens y a un Tunisien، فرحت على الاخر. ال Tunisien هذاك انا، وبدت قصة حبنا، عديناها من بلاد لبلاد كل جمعة. Tiens ال cadeau نتاعك وصل. حتى انت ال cadeau نتاعك وصل. انا الاولاني نوريك ال cadeau. انا قبل. لا انا قبل. انت غششتني اليوم donc انا قبل. باهي مالا انا قبل. هاي. OK. ما تقوليش هذا ال cadeau نتاعك. Bien sûr هذه، وانت ما تقوليش هذه. Bien sûr هذه. D'ailleurs هذاك علاش قلت لك البس ال veste نتاعك ال rouge assorti. محليك محليك محليك. اغزر l'assorti. استنى استنى. آيا. شو مش هذاك هو؟ بعد ساعة باش نمشيو نفطروا في باريس سوشي. هيا نتقابلوا في المطار. شكون يسبق؟ أهلين وسهلين فيكم. اليوم رح نبلش تصوير من تونس الخضراء ونشوف مع الشرطي عثمان بوقبي كيف بيقبض على المجرمين. أهلا وسهلا، أنا عثمان بوقبة. مرحبا بلبنان، مرحبا بفيروز، أهلا بشارع الحمراء، جورج وصوف، أبو وليد، بنات الجبل. أهلا وسهلا بأي شخص يلبس ميمي. ما نحبش نحكي على روحي برشا، ما نحبش نشكر روحي برشا. أنا 20 سنة في ميدان الأمن، شديت مجرمة، شديت سراق، شديت بينالتي في الحومة. أنت رح نعدي معك اليوم ونشوفك كيف بتكمش الأشرار. أنا على خاطرك نشد الأشرار، نشد البغض، نشد دمعتي باش ما تهبطش، نشد روحي ونبدا نضرب روحي بالكف علاش ما عرفتكش من قبل. وتوا انا باش نشد المجرمين. كيما كل يوم نحلوا ال dossier نشوفوا اش عندنا. ايوه هذه عصابة نتاع مخدرات مخطره برشا. اليوم راهو تنجم ترسي كرتوش وجري وانت هاك لابسه talon. اما نحبك ديما ورا ظهري، انا يلزمني نحميك. ايا برا بركة نخرج نشدوهم متلبسين. شكونكم انتم؟ انا رئيس العصابة نتاع المخدرات. وانا اللي كنت باش نشري من عنده. سمعت انت جات القضية نتاعي، جيت وسلمت روحي من الخوف. هاي السلعة. هاي الفلوس. واحنا معترفين بكل التهم. ناصر ايش هازم للجيون؟ واو هيدي مرزة ما بتصير لا بأمريكا ولا بأوروبا. اتكاميراش ولدي. بدون فخر تونس بلد المعجزات. نحن نعمل في صمت. توا عندنا قضية اخرى، عندنا شوية شباب مش برشا راهم ما يمنوش بمعجزات البلاد هذه، يحبوا يحرقوا لبرا الطليان. احنا لازمنا نشدوهم قبل ما يشدوا البحر. يا سي عثمان، يا سي عثمان، اسمع من قدام المركز. اش فما زاده؟ لازمك تجي تشوف وحدك. اش باش نعملوا؟ نداء الواجب. هيا نخرجوا. انا الحراق سمعت بيك انت شديت القضية في بلاصة نعديهم لايطاليا عديتهم المركز. يعطيك الصح، خاطر الجيون نتاع عثمان اضمن من الطليان. مع سي عثمان حسوا بالامان، مع سي عثمان حسوا بالامان، مع سي عثمان حسوا بالامان. هاي الناس كل جيون. انت عندك كل شيء، عندك نظافة الايد، عندك سرعة البديهة. انا عندي دار فارغة غير انت خايفة. شو؟ ولا شيء ولا شيء، هاي عندي شوية قضايا نكملوهم.